Oui, سلام. Message هذا للتوانسه الكل اللي باش يسمعوا الفيديو، وان شاء الله ما نعرفش انا. Voilà، باش نقول لكم حاجه، الفيديو هذا يا توانسة عداوة البارح في الصباح. شوف حاطين توا، حاطينك وطنية مباشر. تفرج التمانيك نتاع التلفزة الوطنية اللي قالت لك اصبر عليا عام ونص. توا هما يتمانيكوا على التوانسه، تمانيك في تمانيك في تمانيك. Bon، تفرجوا ال programme نتاعهم نتاع اليوم يا الناس، تفرجوا الكل في الاعاده. سياحة في تونس اعاده، ملفات اقتصادية اعاده، تفرج الكل الكل اعاده الكل. انا ما فهمتش où sont les responsables، وينو المدير، وينو السخط على مخهم؟ البلاد ماكله بعضها، لا ما عندهم شوية وطنيه، ما عندهمش. عام ونص توا نستناو فيهم باش يعطينا مهله، يعطينا مهله، ما عملوا سخط على مخهم حتى شيء. شجعناهم في الصحافة وكل شيء، جينا معاهم يا اخي ولات chaîne اخباريه. تفرجك ال ligne نتاع l'info ماشي جاي ماشي جاي ماشي جاي، وين حاطينه؟ في ربع التلفزه. هذاك اش عملوا لنا في عام ونص و ça s'arrête là. بني فوضوي في تونس، الناس ما توقفش في ال feu rouge، سرقه، خطفه، salafistes، عرك في الجامع. سخطت على مخهم. هما كاينهم متشمتين في الثورة ومتشمتين في التوانسة اللي عملوا الثوره، وانا مازلت شاكك فيهم اللي مازال عندهم العرق ال RCDiste. الله لا تبارك لكم، لا تقيم لكم قايمة يا ولاد الحرام. لذان يجي ما تقصوا على ال programme من غير ما تنبهوا علينا. كيفاش؟ شنو المحقرانيه هذا؟ تحقروا في الشعب نتاعكم. وين واحد ولا يحل التلفزه. انا personnellement ما نتفرجش فيها، نتفرج كان في الاخبار. اما اليوم férié، اليوم نهار حد، الناس تبدا في الدار. العاطي ربي راهو برنامج intéressant للولاد الصغار، كيفاش واحد يصنع بسكليت، كيفاش واحد ما نعرفش انا، برامج mathématiques، برامج des chiffres، des lettres، برامج ما نعرفش، ولاد صغار. انا نتفرج في chaîne اخرى، المانيا ولا فرنسا ولا ما نعرفش شنيا، سويسرا، راهم عاملين للصباح من 8 ولا من 7 حتى الماضي ساعة للولاد الصغار، يعلموهم على العلم وعلى الثقافة وعلى شكون كريستوف كولومبو. سخط على مخكم وتوما من الخماج الخماج. وين ماشيين؟ وين؟ ولا يحشموا لا يجروا، حاطين programme، حاطين كله اعاده. هاك شفتوه الكل، deux bandes ما ينجموش يحطوا فوق بعضهم. يحط لك bande الاخبار، اتو يجي من بعد اسم ال Visiteur قزور ديك العاده، ال couleur الكل فيه بالامواج والنجوم، وسخط على مخكم. الاسم تاع Visiteur واحد ما ينجمش يقراه، وما يحطوش حتى seconde ويمشي. هما يطلبوا في الناس، تطلبهم يعلقوا عليك، تعمل لهم réclamation في les pages نتاعهم يعملوك supprimer. ما فهمتش وين ماشيين انا، où sont les responsables؟ وما نعرفش انا، 1500 personnel وديما ال programme poubelle في poubelle. On va vomir. واحد باش حاشا من يسمع باش يرد كيف يحل التلفزة الوطنيه. فاش تعملوا؟ فاش تعملوا؟ نخلصوا فيكم يا ولاد الحرام يا اللي ما تحشموش. الله لا تبارك لكم يا كمشه انتيكا، يا كمشه خماج. عندنا اولاد في الفيسبوك باش يطلعوا الجاز، physique، beauté، technique، classique، expérience، اللهم صل على النبي. وتوما كمشه خماج، لا physique لا beauté لا ربايه لا سخط على مخكم. الاخبار عمرها لا بدات 8 ولا 6:30، ما يقولكش حتى excuse الواه ولا سامحنا خويا ولا لا علاه سامحونا، شيء شيء. Programme نتاعك 7 نتاع الصباح ما تفهم شيء، كان حانوت حجامه، واحد خلى واحد خرج وضحك ولاعب، والطفله شحم منا ومنا خارج، والراجل باش يترشق المذيع. بعد يجيبوا لك espace famille، الحكاية هي هي، يحكيوا لك على المرض ويحكيوا لك على السياحه، وتوا برنامج سياحه. وين ماشيين؟ عاش كنت تمنيكوا، عاش كنت تمنيكوا؟ ولا تبارك لكم يا ولاد الحرام. واحد يتفرج في débat، يجي القران، يجي الاذان تقص. علاش ما تحطش ال titre نتاع الاذان؟ وبرا حتى programme مسجل، ما كيخدموا على روحكم. خلي ال débat تمشي ولا خلي ال programme مسجل وحط الاذان جاي. يجي يزيو بلا تجارة الدين. الناس كل اللي يحب يسلكها يولي يسلكها بالدين. ولادنا يروحوا من la crèche ولا من المكتب 5 ولا 6 متاع العشيه، يحلوا التلفزة يلقاو جماعة القرى قاعدة تقرا على الجهاد وعلى الكفر وعلى السخط على مخكم. الله يبارك لكم يا اولاد الحرام. يا اخي ما عندكمش عينين تتفرجوا في les chaînes اخرين؟ ما نعرفش انا، impossible. واحد يتفرج فك اسمه ال page نتاع la bourse ما يفهم شيء، يحط لك ال page نتاع la bourse des chiffres، des lettres، وفوقهم الدولار طايح والثلج والجرمان والسخط على مخكم. منين منين؟ كيفاش واحد il va arriver باش يقرا ال page؟ كيفاه مخمجين التلفزه بك الكاس معبي ديما فوق الطاوله، تقعير صافي. ما فهمتش وين ماشيين. ما عندكم حد يحكم فيكم؟ كلمت كلمت كلمت، قال لك خويا j'ai contacté même الوحدة les personnels في الفيسبوك personnellement، قال لي خويا كلمت ال technicien راسه صحيح ما حبش يفهم، كلمت ال graphiqueur ما حبش يفهم. شنو هي هذه؟ شنو داربو ما حبش يفهم؟ وين ماشيين؟ وين ماشيين؟ خلصوا فيكم. تفرج في ال MBC وتفرج في العربيه وتفرج في ال M2 نتاع المغرب، يدوا يدخلوا من 6 نتاع الصباح يبداو يخدموا. واللي يحب يتفرج في فاتوا programme، وعندكم site على الانترنت، حطوا ال programme اللي فات الكل وعاودوه للي فاتوا ال programme. توما ال page نتاعكم داخله بعضها déjà، ما فيها حتى شيء. الله لا تبارك لكم يا كمشه خماج، يا كمشه مافيا. زعام كان في ال voyageات لبرا وهكا هو، توما في تونس ما تخرجوش، كانكم معاقين، الناس كلها تجيكم للاستديو نتاعكم. الله لا تبارك لكم ولا لا تقيم لكم قايمه، ويراهم فلوسنا اللي نعطيو فيكم، يراهم حرام عليكم يا ولاد الحرام. لا beauté لا physique لا سخط على مخهم، ويزيد يحط لك في الاخبار ويحط لك في الطقس. يعاندوا لك في مصر، الناس يعاندوا الدوار متقدمه وباش ياخذوا expérience وياخذوا فكره ويقدمونا ويقدموا اولادنا، وهما يحط لك في الطقس والبرنامج اعاده اعاده اعاده، حتى سيسمه تاكل بعضها n'importe où في باب بحر ولا شنو هي ال bande بتاع الاخبار نتاع البارح ولا وقت البارح، ماشيه جايه ماشيه جايه. وقال لك نخدموا، عاملين مجهودنا، عاملين سواد ساعتكم. الله لا تقيم لكم قايمه يا اولاد الحرام، والله لاني مفلتكم والله. والفيديو باش نحطوا تو تو انا supprimer supprimer، يا ما يوصل لكم الفيديو، حتى كان يوصلش لل page نتاعكم، c'est pas important، l'important اللي انا نحطه في ال grandes pages في تونس ونفضحكم. شويه وطنيه ما عندكمش؟ 1500 personnel، الله لا تبارك لكم. من 7 لنص الليل y a rien، y a rien à part الاخبار. الاخبار 8 يلموا لك الاخبار الجمهوريه الكل في الاخبار 8، ولا لك ال programme تاع الياس الغربي، مره يجي ومره ما يجيش، و ça s'arrête là. يجيبوا لك débat، المذيع ولا المذيعه قاعد اعلى من ال visiteur. شنو هي المحقرانيه هذه؟ شنو هي؟ كيفاش مذيع بكرافات قزوردي مع ministre ومع شكون، وقاعد هو اعلى منهم، هما اللوطه كانهم في الكتاب. ولا البرنامج نتاع البارح، الطفله قاعده اعلى منهم trois quarts وهما قاعدين كانهم متربعين في القاعه. الله لا تبارك لكم بالحقوريه، حاقرين الشعب نتاعكم. جبنا لكم الحريه وجبنا لكم سخط على مخكم، وانتم من الاسوء الاسوء تتمنيكوا علينا. برنامج نتاع البارح حاطينه مباشر. الله لا تبارك لكم يا كمشه مافيا، يا كمشه خماج اللي ما تحشموش. نهار حد في عذرا برنامج اولاد صغار على العلم وعلى التكنولوجيا بال français وبال anglais، وتوما دازينها عربيه فصحى عربيه فصحى. تو قداش من امي في تونس باش يفهمكم بالعربيه الفصحى؟ المجلس تأسيسي بالعربية الفصحى، هنا بالعربية الفصحى. يا أخي شنو يا أخي الخطاب نتاعكم؟ ولا للقطر ولا للسعودية ولا سخط على مخكم؟ نسيتوا قداش من أمي عندنا في تونس؟ النهضة ما يتكلمولكش بالعربية، بالتونسي جملة ما همش مستعرفين بها، حتى برشا ما يقولوهاش، كلهم يقولوا كثير كثير. وين شنو ماشيين؟ شنو ماشيين باش تخرجونا من الهوية نتاعنا؟ الله لا تبارك لكم يا كمشة مافيا، كمشة خماج. شوف المغرب والجزائر، programme français anglais، راهو توا عاملين اسمه الواحد المسلسل نتاع ولاد صغار كفيفي وتنتع وسخط على مخكم. كنا احنا نتفرجوا فيهم في الستينات، تفرجك ال couleur وتفرجك ال jeu de lumière وتفرجك سخط على مخهم، تفرج voilà. وين وين وين؟ احنا في الستينات وفي السبعينات كنا نتفرجوا في تنتان وفي السخط على مخكم وفي سبيدي والسخط على مخكم. انتم تو تجاهلوا فينا. الله لا تبارك لكم ولا تقيم لكم قايمه، واحد ولا يرعش ما عادش. On a marre، on a marre. بدلوا، اخرجوا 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 اخرجوا. الله لا تبارك لكم يا كمشه خماج يا ولاد حرام. تفرجوا في ال programme تاع العربيه 7 تاع الصباح، شوفوا la différence. وانتوما وين؟ عندكم اعز بنيه في تونس وعز موقع في تونس، وترى كان في البلاستيك وزربيه ليبيا وصالون كي تانك وسخط على مخكم. وفاك ال programme صباح الخير، الفيديو ماهوش مباشر، يتمنيكوا على التوانسه. تاكسي واقفه en panne مخبينها بالمخادد الكل. وين ماشيين؟ وين تتمنيكوا على التوانسه؟ التوانسه يشرفوكم اللي خمجتونا في التلفزه. الله لا تبارك لكم يا ولاد الحرام. التلفزه ذي الكل في وجه التوانسه الكل، وتوما شادينها كمشه قعار. اش خليهم يتفرجوا فيكم 38%؟ و 38% اللي يتفرجوا فيكم juste في الاخبار. تفوه عليكم وعلى حدكم اللي ما تحشموش، اللي شويه وطنيه ما عندكمش. الله لا تبارك لكم ويرام فلوسكم حرام. Les sites نتاعكم و les pages نتاعكم عبين بال réclamations، فيديو وتصاور وسخط على مخكم، اسم فوق اسم، bande فوق bande، لذان يجي تقص وكاس ماء معبي للفم، سخط على مخكم. كلمناكم بسياسه، جيناكم politessement، عايش خويا عايش اختي، نكلموا في التليفون. اللي تكلموا في التليفون يقول لك خويا عديت لك ال message، عملت لك ال message، ما يحبوش يفهموا، ما يحبوش يفهموا. ليه ما يحبوش يفهموا؟ هذه الديكتاتوريه. رجعونا البرنامج français arabe كيما المغرب والجزائر. شنو هي هذه؟ البلاد داخله بعضها وانتم ما تنجموش تعملوا حتى سكتش نتاع deux personnes. لا لا تقيم لكم قايمه يا ولاد الحرام يا كمشه مافيا. طلبنا منكم قداش من demande، التو اللي حطيتونا حتى demande منها، من الاسوء الاسوء. هكا الان حطيتوها في بالنا باش تحطوها provisoire، يا اخي عندها عام تو. 14 جونفي حطيتوها، نتذكرها كيما تو، 14 جونفي اللي فات، 14 juillet اللي فات، تو قريب تعمل العام. شوف هكا، شوف قداش تونيزيا. قلنا لهم يا ولدي صغر فك ال un ولا حط RTT و ça s'arrête là، ولا حط un cercle صغير وحرجها من الفوق تونس ومن اللوطه تونيزيا و ça s'arrête là. وهي كل seconde وتدور، كل seconde وتدور. واحد عينيه وجعته، وين ما يسمعك حد، ما يسمعك حد. ما فهمتش انا، ظهر لي معناها تحبوا واحد يعمل لكم révolution عليكم توما مرة اخرى. لا لا، تبارك لكم يا ولاد الحرام، يا كمشه خماج، تفوه عليكم، حاشا ما يستاهلش. سامحوني، pardon، on en a marre، je suis déprimé، وسامحوني، تسمعوا déjà في صوتي كيفاه. بسلامه.